السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة المهندس المعماري. ديما من جديد. انا راني في l'aéroport d'Alger، وهذا l'avancement des travaux في tram de métro، station métro تاع l'aéroport. منا l'aéroport juste à côté، وهذا parking، هذاك ثاني parking، وهذاك l'hôtel حياة ريجنسي. Voilà، وهذا ال passage اللي يدير l'hôtel. وهذو باقيلا تاع كيف كيف تاع المترو، تاع l'aération، l'accès. Voilà، باش كملوها. وهذا l'aéroport تاعنا شباب. هاي هنا ثاني داروا لها الدروج، هاي تبان مليح من هنايا. ضاوي مليح l'aéroport في الليلة. هاي شكرا. ما bon هذا اسمها تهبط تمشي شوية اسمها ما يدخلكش direct l'aéroport، تمشي شوية بعد تدخل l'aéroport. Voilà. شكرا للمتابعة، تهلاو في رواحكم، إلى اللقاء.